هتقولوا ايه من كده من السؤال ده كمان سماك ده لوج من السجاده ده سابونا بقى على فوق عادل سابونا يلا اهو يلا سمير واحد سمير يلا يا جماعه يلا يا اسا يلا سابونا بقى على فوق عادل سابونا يلا اهو يلا سمير واحد سمير يلا يا جماعه يلا هسه يلا Hey.
هتقولوا ايه يا مكتب؟ سابونه بقى على فوق عادل، سابونه يلا اهو يلا سمير. اه سمير يلا يا جماعه نزل. بتقول لي صرت حميم؟ يلا هسه يلا شكرا يا جماعه. Oh.